محمد فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله فإذا عزمت فتوكل على صلى الله عليه وسلم. فتوكل على الله واعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على لا إله إلا الله. إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم نعم نعم. وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وعلى الله فليتوكل المؤمنون وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يضل ومن يضلل يأت بما ضل يوم القيامة. عليك يا شيخ محمد. عليك يا عم الشيخ محمد. الله الله جميل. ثم توفى